انا اليوم ما زلت نطالب بحقي في الصحة ولا في التعليم. كتعرفوا الخطوط الحمراء، انا اليوم غادي نفوتها. انا اليوم جيت كنطالب بحقي في البوسان، بغيت نتباسى عباد الله. والله ما كتعرفوا قيمة البوسان. من اجل بناء مجتمع متماسك متباوس. كلكم كتعرفوا القصة ديال الجميلة والوحش، la belle et le monstre. هاد الجميلة اللي غادي تعشق في هاد الوحش وغادي تبوسو وغادي تزول اللعنة اللي كانت مخليها وحش، وغيرجع امير زوين و beau gosse. العبرة من هاد القصة شنو هي؟ هذا وحش ولقى اللي بغية، وانا بنادم قربت نكمل 40 عام ما عمر شي وحده دفلت ليا على وجهي. قربت نولي وحش بقلة الحب والحنان، قنانفي ولاو يتقصروا بقلة البوسان. غيديني ملك الموت وانا فمي ناشف. انا راه من كثرة ما عمرني بست ولا تباسيت ولا كيجيب لي الله باللي قنان فيها مجرد provisoire. دخلت عليكم بالله باش حسن مني الخبز كارم اللي كيضل يتباس نهار وما طال. كاين فيكم دابا اللي كيقول حشومه هادشي اللي كنقول. انا خويا قلت على البوسان ما حددتش البلاصة فين. الا قلتي حشومه عرف راه عقلك هو اللي فيه الغدر. ونزيدكم، كلكم كتعرفوا قصة الاميرة النائمة، la princesse endormie، اللي غتكون ناعسه في واحد القصر، تا غيجي واحد الامير وغادي يبوسها وغتفيق من الغيبوبه. هنا كاين الصقعه اللي من 1994 وهي كتباس، ما خداها امير، ما تزوجات، ما فاقت من الغيبوبه، راه باقا لدابا كتباس. الله يسهل عليها ويجيب لها التيسير. نقدم لكم راسي بعدا. My name is عنيبه خان، I am من الهند. سبحان الله العظيم، حنا الهنود كتلقى سميتنا امير خان، سلمان خان، شاروخان، وما عمر شي واحد فينا خان شي وحده. هنا عندكم في المغرب كتلقى الراجل سميتو عبد الوافي، على السي عبد الوافي، ومزوج زوج ومصاحب مع ستة وخاطب ثلاثة وضاحك على تسعود، ومازال كتلقاه معيط البرنامج ديال المشموم ستيس بغى يجرب صاحبته اللي مصاحب عليها. الله ودي يا سي عبد الوافي، اش خليتي الخيانة ما تقول يا سي عبد الوافي. معلومة علمية كتقول بلي الاخطبوط عنده ثلاثة القلوبه وكيبغي اخطبوطه وحده. اسمع الركان، الرجل المغربي عنده قلب واحد ومازال معاونو بال traitement ديال الدواء، كيحب جميع المخلوقات اللي كاينه فوق الارض. مشى للقهوة يتعشق في السربايه، مشى للبنكه يتعشق في السكرتيره، جات صاحبة مرته تزور مرته يتعشق فيها. عاطي الله قلب.